ترتيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير وتمم بالخير وبك نستغيث وبك نستغيث يا فتاح يا فتاح رب زدني علما رب زدني علما رب اشرح لي رب اشرح لي صدري صدري ويسر لي أمري أمري واحلل عقدة عقدة من لساني من لساني يفقه قولي. سورة الفاتحة. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة. سورة البقرة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب ذلك الكتاب لا ريب فيه لا ريب فيه هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على
هدى من ربهم هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون هم المفلحون هم المفلحون إن الذين كفروا إن الذين كفروا سواء عليهم سواء عليهم أأنذرتهم أنذرتهم أم لم تنذرهم أم لم تنذرهم أم لم تنذرهم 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 لا يؤمنون لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم عظيم. Aman.